السلام عليكم الإخوان. j'espère que vous allez bien. alors اليوم جبت لكم واحد فيديو جد مهم، اللي هو استعداد للامتحان الجهوي، سيرتو في اللغة الفرنسية اللي كتمثل واحد عائق كبير بالنسبة لمجموعة من التلاميذ. هاد لا لونغ فرونسيز سي لا بيت نوار بالنسبة للتلاميذ، كيلقاو فيها صعوبة المهم كيلقاو فيها مجموعة من المشاكل، ساشون كو هي عليها 4 كوم المعامل، يعني المعامل ديالها 4، دونك راه ما ساهلاش. دونك انا جبت لكم اليوم مجموعة من النصائح اللي غادي او مجموعة من الحلول اللي غادي تعاونكم في انكم تحصلوا على نقطة جيدة ان شاء الله بحول الله. بالنسبة ل... غادي نشوفوا اول حاجة لو بلان اللي غادي نمشيو عليه. اول حاجه غادي نشوفوها هي دايوغ لي كونساي امبورطون. دي كونساي امبورطون غادي يكونوا بمثابه نصائح مهمه، يعني اللي تقدروا ديروها سواء في الفرنسيه سواء في الاجتماعيات سواء في اي ماده اخرى، وهذا كينطبق على مجموعه من المسائل، يعني سواء في دوطخ ماتيير. غادي نشوفوا لا ستركتور دو ليكزامان اون دوزيام طون، يعني كيفاش كتكون البنيه تاع الامتحان ولا التركيبه تاع الامتحان، كيفاش كيتحط، شنو هما لي كيسيون اللي خاصكم تركزوا عليهم، شنو هما لا نوتاسيون ولا التنقيط ديالهم كيفاش تيكون. تنجيو لثالث حاجه غادي نشوفوها ان شاء الله اللي هي لا برودكسيون اكريت، اللي كتمثل حتى هي مشكل كبير بالنسبه لمجموعه من التلاميذ. الوغ هنا بالنسبه للنصائح المهمه، هنا وضعت لكم واحد 3 ديال النصائح جد مهمه. في المرتبه الاولى حطيتها، هذه الاولى دايوغ، سي بيان جيري سا فوي. لورسكو جو دي بيان جيري سا فوي يعني الحرص على تنظيم الورقه. اشنو كنعني بالحرص على تنظيم الورقه؟ يعني خاص الانسان يتهلا مزيان في ديك الورقه ديالو، كيفاش غادي يكتب يعني يحاول تكون الكتابه ديالو، يركز سيرتو على الكتابه ديالو، ما يكونش دي فوت دورتوغراف. سيرتو راكم عارفين لي فوت دورتوغراف راهم كينقصوا و تيبيناليزيو لا نوت بشكل كبير. دونك حاولوا تندعيكم انا من دابا، يعني جو فوز انفيت ا بيان اكريغ، يعني تحاولوا تعلموا تكتبوا. حاولوا يعني مثلا في سيرتو في لا برودكسيون، مثلا في لانترودكسيون خاصنا نخليو واحد الهامش، مثلا في العرض حتى هو خاصكم تخليو هامش، انسي دو سويت في لا كونكلوزيون دو ميم. دونك باش كتبين ان داك القارئ ولا داك اللي غادي يصحح لك الورقه كتوريه ها هو كل بارتي كيفاش دايره. هذا من جهه اخرى راه الورقه راه هي المرآة ديالك امام داك اللي غادي يصحح لك. راه الا كانت دايوغ راه كاينين مجموعه من يعني هذوك اللي كيصحوا راهم اغلبيه ديال الاوقات كيحاولوا يعطيو مثلا جوج نقط على ديك تنظيم الورقه. هذه راه غراتويت، يعني راه مجانيه، علاش الانسان غادي يضيعها على راسو؟ كو هي في المتناول الجميع. حاول كذلك مثلا لو ستيلو يكون عنده مثلا في الوان مختلفين، يبين لو تيتر، يخلي ما بين كل بارتي وبارتي واحد لامين باش يفرق ما بين كل بارتي وبارتي. تنجيو المرحله الثانيه، بيان جيري سون طون. بيان جيري سون طون، راكم عارفين انه كوم كوا راه هذا راه كاين هذا المشكل ديال الوقت، راه عنده مشكل كبير. علاش؟ لانه اللي ما جاش الوقت ديالو بصفه مزيانه راه غادي يصدق مضيع الوقت وما غاديش يكمل في دون لو ديلي امبارتي، يعني ما غاديش يكمل في الوقت المحدد. غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا هاد بيان جيريسيون طون في هادشي اللي جاي. لو با سو ستريسي، يعني تجنب الضغط النفسي. خاصكم تعرفوا ان هذا الامتحان راه ماشي نهايه العالم، راه ماشي صافي الا ما جبت فيهش مزيان راه صافي مشى ليا كلشي. شحال من واحد مثلا جاب نقطه مثلا ماشي حتى ليها في الجهوي ولكن عاود عوضها في الامتحان الوطني. دونك ما تخافوا، ما تدهشوا، راه داكشي ان شاء الله غادي يدوز بخير وعلى خير. ولكن هادشي ما كيمنعش ان الانسان خاصو يوجد مزيان الامتحان ديالو. المهم يمشي
عادي، ما كاينش المشكل. علاش؟ لانه الا مشى حتى ولا عنده ضغط نفسي مثلا، الا مشى حتى تستريسا ولا شي حاجه بحال هكا، راه غادي يمشي هذوك لي كيسيون تتكون الكيسيون بعض المرات ساهله وهو تيبقى تيصعبها على راسو كما تنقولوا، حتى تيخرج من الامتحان وتيقول يا ريت كون درت كذا او يا ريت كون درت هكا. هذه شحال من مره طرات لمجموعه من لي زيليف ومجموعه من لي زيتيديون كاع اللي تطرا ليهم. دونك راه الانسان يحاول يجتنب هاد لو ستريس هذا، وكما قلنا باش يجتنبوا راه يمشي يتوكل على الله وزعما ماشي يقول هذا راه ماشي هو اللي غادي نهايه العالم ولا شي حاجه بحال هكا. كنجيو لا ستركتور دو ليكزامان. لا ستركتور دو ليكزامان ولا البنيه ولا التركيبه ديال الامتحان كما كتعرفوا الاطار المرجعي اللي جات به وزاره التربيه الوطنيه. يعني vous estimez heureux، يعني خاصكم الحمد لله وشكروه. علاش؟ لانه هذا العام كما كتعرفوا داروا لكم يعني ان سول رومون اللي غادي تعزلوه، يعني غتختار سواء واحد ما بين هذوك الثلاثه، وهذه سي اون بون شوز. يعني الانسان هذا الشيء ماشي غادي نقول لكم انه راجعوا غير رومو واحد وصافي وصافي تقولوا راه غادي. حيت علاش؟ يقدر الانسان مثلا يعزل واحد لو رومون، يمشي يعزل واحد لو تكست ديال واحد لو رومون، يكونوا دوك لي كيسيون صعاب. دونك il vaut mieux الانسان انه يكون او موان عنده واحد ليدي على دو رومون، باش الا كان واحد صعيب يمشي للاختيار الثاني باش يجيب فيه نقاط مزيانه. كنجيو كما كتعرفوا لا ستركتور دو ليكزامان كتكون لا فورم سويفونت، يعني كتكون على الشكل الاتي: التكست تيكون عليه 10 ديال النقاط، ولا برودكسيون كريت تيكون عليها 10 بوان. الوغ بالنسبه لو تكست حاولوا تعطيوه من 30 حتى 45 دقيقه بلي ريبونس ديال لي كيسيون ديالو، بلي كومبريهنسيون، بلي فيغور دو ستيل انسي دو سويت. ما تحاولوش تفوتوا فيه 45 دقيقه. انا نقول لكم علاش. ولا برودكسيون اكريت يعني كتكون تحاولوا تعطيوها الوقت اكثر من لو تكست، مثلا من ساعه بحال هكاك، حيت عليها 10 ديال لي بوين، دونك تتمثل 50% من الامتحان. هذيك ربع ساعه اللي بقات لينا فين غادي نخدموها؟ غادي نخدموها في المراجعه ديال الورقه في الاخر، نشوف واش كاين شي خطا، واش كاين شي فوت دورتوغراف انسي دو سويت. الوغ تنجيو لو تكست. لو تكست كما كتعرفوا تيكون في هاد السنين الاخيره كان تيكونوا ديما تقريبا ما بين 9 حتى 10 ديال لي كيسيون. الوغ لي كيسيون في الغالب مثلا تتكون لا كيسيون الاولانيه تتكون على لا فيش دو ليكتور او التقرير عن ذلك الكتاب او تلك الروايه. الوغ فاش نقول تقرير عن الكتاب ولا الروايه كيكون فيها السميه ديال لوتور، لاني دو بوبليكاسيون، لو جونر. المهم هادو راه نتوما خاصكم تحفظوهم، يعني راه تيكونوا سو فورم دو طابلو. راه كاينين بزاف ديال لي سيت ولا بزاف ديال لي فيديو اللي كيبينوا هاد لي فيش دو ليكتور ديال كل رومون ديال بواطا ميرفي، ديال لو ديرني جور وديال انتيغون. غادي تحفظوا كل وحده، مثلا l'année de publication, le genre, le titre, les autres romans اللي كتب هذاك السيد ذاك الكاتب etc. دونك هذا ان بوين اون بوش، يعني كما تنقولوا هذه النقطه راها يعني في جيب خاص الانسان يضمنها، راه ما فيهاش شي حاجه اللي كثيره. غادي نجيو للسؤال رقم جوج. السؤال رقم جوج تيكون فيه سيتوياسيون دو باساج، يعني تأطير النص او وضع النص في السياق ديالو. اما تيقول لك سوا situer le texte situer le passage dans l'œuvre، يعني كيعني بها تأثير النص داخل الرواية، او لا situer le passage dans le contexte historique، يعني كتحاول دير دير سياق او لا دير الموضع ديال داك لو باساج في السياق التاريخي امتى دار. تنجيو الاسئله 3 و4 و5 سو سون دي كيسيون داناليز، او لا هما اسئله ديال التحليل النص. اما تيكونوا عن طريق مثلا فغي فو، ولا مثلا شخصيات تيقول لك شكون هما الشخصيات اللي كاينين تما اللي كاينين في النص، شكون مثلا بعض المرات تحطوا دي كيسيون ديريكت. مثلا راكم عرفتوا كيفاش لا كيسيون ديريكت مثلا تيقول لك
فين كاين هاد مثلا ما تعطيك لو طون ولا تعطيك مثلا فين طاري دوك الاحداث شي حاجه بحال هكا كيستيون اشوا ميتيب اللي يقدر يحط عليك مثلا تختار واحد الجواب من بين اسئله متعدده. تنجيو لي كيستيون 6 7 و 8 هادو حتى هما تيكون كل وحده عليها نقطه دونك صافي 3 بوين اللي هما متعلقين بلي كور لانغويستيك اولا الدروس اللغويه. الدروس اللغويه تيركزوا بزاف عقلوا على هادي لي فيغور دو ستيل يعني في الغالب تيتحطوا لي ديسكور تا هما يقدروا يتحطوا والمجالات المعجميه لي شون لو شون ليكسيكال اولا لي شون ليكسيكو هي هو لي فيغور دو ستيل راه في الغالب تيحطوه. يعني راه كاينين مجموعه من لي فيديو في هذا الصدد الانسان يحاول راه ماشي شي حاجه صعيبه راه دغيا غادي تفهم لي كيسيون الاخرانيين اللي هو لا كيسيون 9 و 10 سي سون دي كيسيون دو بوين دو في يعني هما واحد الاسئله اللي مرتبطين بالراي الشخصي بوين دو في الراي الشخصي. تيكون مثلا هنا خاصكم تعقلوا لي على هاد لي زيكسبرسيون ولا هاد التعابير ضروري خاصكم ديروهم انتما اللي كيعبروا على الراي ديال الانسان. اما كتقول ليه مثلا جيستيم كو ولا دو مون بوين دو في ولا جو تروف كو هادو كتحطهم في الاول عاد كتقول مثلا جو تروف كو هذا راه المهم تحفظوا دي زيكسبرسيون وتحطوهم لهم تما وتقولوا علاش يعني علاش انا اختاريت هذا وعلاش اللي ما نتفقش معاه انسي دو سويت. لا كيسيون 10 نفس سي لا ميم شوز دونك هنايا الا جمعنا هاد النقاط كاملين راه غادي يعطيكم 10 ديال لي بوين. 10 لي بوين راه صراحه في المتناول الانسان راه يجيبها بكل سهوله خاصو غير يركز ويتبع هاد النصائح اللي قلت ليه. تنجيو لا برودكسيون اكريت الانتاج الكتابي اللي كيكون ضروري خاصو يكون فيه هاد لي 3 بارتي. هاد لي 3 بارتي مكونين اولا من المقدمه ثانيا العرض وثالثا الخاتمه. الانترودكسيون المقدمه انا غادي نعطيكم هنايا لا برودكسيون اكريت ديال فورم ديالكتيك يعني اللي كتكون فيه مثلا الاطروحه والاطروحه النقيضه والراي الشخصي. الوغ المقدمه اشنو كنديروا فيها في الغالب كيكون ديفينيسيون دو فينومين او اكطواليتي على داك لو فينومين. راكم عارفين هذا العام هذا فور بروبابل من يعني احتمال كبير انهم غادي يحطوا شي فينومين عنده علاقه بكوفيد 19 او هادشي اللي طاري دابا من الكونفينمون هادشي اللي طاري دابا ديال لي ميزور سيكوريتير ايتترا. المهم الانسان يدير الاحتياطات ديالو. انا راه ان شاء الله نقدر ندير لكم شي برودكسيون كريت في هذا المجال هذا. دونك ديفينيسيون دو فينومين يعني كنحاولوا نعرفوا ديك الظاهره وتقديم بعض المستجدات عليها. ثاني حاجه من بعد فاش كنديروا ديك الظاهره ولا مثلا كتعرف دي زاكطواليتي عليها شنو طاري مثلا في التاريخ الفلاني شنو طرا مثلا المهم المستجدات واخر الاخبار على تلك الظاهره. من بعد كتقول تحط دي كيسيون يعني بوزي دي كيسيون ولا طرح الاسئله كتقول كيفاش هاد الظاهره سوف مثلا شنو هما الاثار ديالها شنو هما الاسباب ديالها شي حاجه بحال هكا كيسون سيكونس quelque chose dans le genre. Alors الحاجه الثانيه لو ديفلوبمون اولا العرض ديال داك البرودكسيون اكريت. هنا كما قلت لكم انا ديالكتيك تيكون فيها لا تيز و لونتيتيز يعني في الاول كنحطوا تقديم الاطروحه بوزي لا تيز يعني كنقولوا شكون هما الناس اللي مأيدين ديك الفكره ولا داك الظاهره مثلا سيغتان بونس كو ولا يعني تيأيدوا تلك المشكله ولا تلك الظاهره. و لونتيتيز يعني الاطروحه النقيضه يعني العكس ديال دوك الناس الاخرين اللي كيقولوا ان هاد الظاهره مثلا ما مزياناش ولا مثلا شي حاجه بحال هكا. المهم حاولوا تعقلوا على ان لو ديفلوبمون تيكون فيه جوج ديال لي بارتي.
بارتي كتكون فيها الأطروحة وبارتي أخرى تكون فيها الأطروحة النقيضة. ثالث حاجة والأخرى اللي هي لا كونكلوزيون. كونكلوزيون فورنيغ سون بروبر بوين دو فيو، يعني تقديم وجهة النظر الخاصة بك. هنايا كتشوف انه كتقول مثلا في لا كونكلوزيون هاد الناس كيعتبروا ان هاد الظاهره كذا والاخرين كيعتبروا انه هو العكس، وانت كتقول وجهة النظر ديالتك باش خرجتي، واش انت مع او ضد. المهم كتقول الوجهه ديال النظريه ديالتك في الاخر. دونك حاولوا تركزوا في لا برودكسيون اكريت على مجموعه من الحوايج كما قلت لكم. اولا الكتابه تكون جيده، حاولوا ترينيو من دابا على الكتابه ديالكم. راه كل نهار بقاو تتعلموا مثلا كيفاش تكتبوا، راه تدير فرق كبير. وثاني حاجه في لا برودكسيون اكريت حاولوا تركزوا على لي كونيكتور لوجيك. دوك مثلا بحال هكا برومييرمون دوزيامون اون كيز دو كونكلوزيون. دوطخ بار مثلا عطاء كاينين بزاف. المهم راه الا بغيتو شي فيديو في هذا الصدد ديال لا برودكسيون كريت خليو لي لي كومونت ديالكم ولا لي كومونتير ديالكم وانا غادي ندير عليها فيديو ان شاء الله. ودونك هذا الفيديو ديالنا اللي كان على مجموعه من النصائح. نتمنى انه تكونوا استفدتوا معنا في هذا الاستعداد للامتحان الجهوي للغه الفرنسيه. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس، وكذلك المشاركه ديال ديروا بارطاجي لهذا الفيديو لكاع الدراري والبنات اللي كتعرفوهم كيقراو معكم باش تعم الفائده ان شاء الله. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون.